This is بابسوكاكا. Monsieur. Mister, mister. Mister, monsieur. Okay, okay. دق جرس. Monsieur جرس ما في، بخبط باب تخبيط. Okay، خبط ايد رجل، خبط. لك ايه يبعث لقتلة البوابة، رح يخلص المسلسل وما كنا نصلحه لهالجرس. لحظة بس دقيقة. ايه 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 رح افتح. تفضل مسيو، تفضل. Mister, mister. تفضل mister. Monsieur بورا. Missus, missus يا دب. لا تاخذني استاذ، مسز نحن مسيو ما بنعرف، نحن من زمان بنعرفه بس مسيو بوران. قشعر بدني يسلق بدنك، اوه فرا يقبش فرا دخل بنهارات. Tom and Jerry. اوه Tom and Jerry. Okay, okay, okay. خير ان شاء الله. حضرتكم ابو كرؤوبة؟ نعم. الحمد لله، الحمد لله، بعد تنبيش وتمهيص طويل. شو بتريد حضرتك؟ أنا بحب يحكي مع واحد رجل. نعم. رجال. رجال؟ أنا أخت رجال، احكي معي إلي. أنا ما بحب يحكي مع وحدة هرمة. أنا بحب يحكي مع واحد رجال اسمه ماجد أبو كرؤوبة. بوشك على مقبرة الدحداح بتلاقي واحد عم يقرأ على القبر، مو اللي عم يقرأ اللي بالقبر جوزي، لحقه الله يرحمه. Oh, I'm sorry madam، بس أنت أبو كرؤوبة أو غير أبو كرؤوبة؟ أنا كمان كرعوبة، بنت عمه اللزم، أخو أبوه، من نفس الكرعوبة يعني. Oh good، كويس. أنا بحب يحكي معك موضوع مهم. وحيكون لك دين من 30 سنة وجاي تطالب فيه هلا ها؟ Oh no no no، لا لا missus لا، أنا ما بيعرفه. لو كان جوزك مع كل أسف طيب كان صار غني غني. يي غني كتير. كتير. كتير كتير. كتير كتير. قديش يعني؟ لا لا. فرقنا هاني. بلكي بده ترجمة. ما شاء الله بيحكي عربي أحسن منك، روح أحيط، اطلع محل ما اجت الفارة، روح. يعني تفضل مسيو. Yes.